مين فينا ما بيحبش الكبده الاسكندراني؟ كبير وصغير بيحبها. طول ما احنا ماشيين في الشارع كده ولو شمينا ريحتها بنفضل ورا المصدر لحد ما نعرف الريحه دي جايه منين. من اي عربيه كبده بنقف بناكل بست سبع سندوتشات للي بيحب ياكلها من الشارع. بس للاسف احنا ما بنعرفش مصدر الكبده ده ايه ومعموله ازاي ونظافتها ايه. فانا هعملها لكم في البيت بأبسط وأسهل طريقة كأنك فاتحة عربية كبدة في البيت عندك. هعمل مقدار نص كيلو من الكبدة. هنجيب معلقتين كبار من الثوم المفروم، عليهم معلقة الا ربع من الملح. خدي بالك من البهارات بسيطة جدا. ومعلقة كبيرة من الكزبرة الناشفة المطحونة، ونص معلقة من البهارات المشكلة، ونص معلقة من الشطة اللي عايزها سبايسي شوية. ما حطيتش كمون، ما حطيتش فلفل اسود، وحطيت معلقة من الخل، يعني بصوا بخل بسيط جدا، وحوالي معلقة كبيرة او معلقة ونص من الزيت، وخلطت كله كده مع بعضه لحد ما ريحة الثوم طلعت معايا. لحد كده طريقة بسيطة جدا. طبعا الكبدة بجيبها شرايح وبقطعها شرايح صغيرة جدا. زي ما انتوا شايفين انا على قد ما اقدر بخليها رفيعة، يعني انا بجيبها وانا اللي بقطعها في البيت بايدي، ما بخليش الجزار يقطعها لي. باخد نص كمية الخلطة اللي انا عملتها وبخلطها كده مع الكبدة لحد ما كل الكبدة ما تتشرب من التتبيلة بتاعتها كده زي ما انتوا شايفين. بيكون بقى عندي طاسة على النار مسخنها كويس جدا، واحط عليها شوية زيت محترمين. يعني بره بيحطوا ضعف الكمية دي من الزيت، انا حطيت على قد ما انا عايزة. وحطيت بقية الخلطة اللي هي خلطة الثوم بالبهارات اللي انا عملتها، وشوحتها كده في الزيت لحد ما ريحة الثوم طلعت معايا. بكون انا بقى مقطعة فلفل رومي مش حامي، سلايس كده رفيع برضو، وشوحته مع خلطة الثوم. الريحة هنا بقى ابتدت تطلع، يعني ريحة الكبدة من قبل ما احط الكبدة، يعني ريحة الثوم والفلفل لوحدهم يلموا الشارع عليا. بعد كده حطيت الكبده وفردتها عليه، ما قلبتهاش زي ما انتوا شايفين، يعني انا بقلبها او بفردها كده الاول لحد ما تتشمع معايا من تحت، وابتدي اقلبها، يعني ما اقلبهاش على طول عشان ما تتهريش معايا. واول ما اتشمعت كده من تحت قلبتها الناحيه التانية، وبرضو اديتها صدمه برضو بسيطه، سبتها شويه. وخلاص كده ابتديت اقلبها على قد ما اقدر، ما بحطهاش كتير على النار، الكبده ما بتستحملش سوا كتير علشان تطلع طريه معايا. هنا بقى عايزه اديها برضو شويه بهارات شويه. الكبده الاسكندراني روحها في الكزبره الناشفه، يعني حطيت برضو شويه بهارات وشويه كزبره ناشفه كده برضو محترمين. وكان عندي بقى شويه فلفل حامي قطعتهم برضو دوائر صغيره كده وحطيتهم عليها، ده اللي عايزها سبايس وعايزها حاميه. وكده خلاص انا بقى الكبده بتاعتي كده خلاص خلصت معايا، ولسه بقى التكه الاخيره اللي بتديها بقى حلاوه اكتر ومزازه اكتر. بحب اديها في الاخر بقى عصره ليمون، يعني هي عصره ليمونه كده عليها قبل ما احطها في السندوتشات على طول. وكده خلاص الكبده الاسكندراني معايا استوت، وصدقوني يعني هقول ايه، ريحتها جايبه اخر الشارع. عندي بقى السندوتشات، انا جبت سندوتشات زي بتاعه الشارع بالظبط، اللي هي الرفيعه الطويله دي اللي الواحد بياكل منها بتاع 10 سندوتشات ما يحسش انه كل ايه كبده. وفرشتها كده بالبقدونس، وحطيت بقى خلط الكبده بتاعتي. وطبعا بقى بكون مجهزه الطحينه ومجهزه جنبي الترش البلدي، وناكل بقى احلى سندوتشات كبده اسكندراني. صدقوني اعملوا حاجتكم في البيت يا جماعه، يعني احنا مش مستحملين اي غلا ومش مستحملين اي امراض تحصل من بره. مش معنى كده ان كل اكل بره مش حلو، لا، في ناس بتتقي ربنا وفي ناس ما بتتقيش ربنا خالص في شغلها. ويا رب الوصفه تعجبكم. باي باي.